مرحبا، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم حسوي وياكم طريقة عمل مندي الدجاج بأبسط طريقة. يلا نبدي بالطريقة. بالبداية نحضر جدر، خلينا بيه زيت، بعدها حنضيف بصل مقطع شرائح، نحمس البصل كل زين لما يبدل ويانا. بعد ما ذبل البصل حنضيف لومي بصرة، ورق الغار، عود الدارسين، هيل، 3 حبات قرنفل. هذا حبايبي حنضيف الدجاجة، نظفتها وغسلتها. بعد ما ضفنا الدجاجة حننزل التوابل: ملعقة من الكركم، ملعقة من الفلفل الحلو، ملعقة من الكزبرة، ملعقة من مندي الدجاج، ملعقة من فلفل أسود، ملعقة صغيرة، ملعقة من البابريكا. بعدها ننزل مكعب من ماجي الدجاج. بعدها حبايبي حضيف ملعقة من الملح. بعدها حضيف المي المغلي. بعد ما ضفت المي المغلي حغطيه واتركه لما تستوي ويانا الدجاجة. بعدها حبايبي بعد ما استوت عندنا الدجاجة حنرفعها. رفعنا الدجاجة خليناها بالصينية وحندخلها للفرن تتحمر. بعدها حبايبي حننزل التمن كوبين مغسول ومنقوع تقريبا ساعة. حنغطيه ونتركه لما ينشف مي التمن. بعد ما نشف مي التمن حنضيف ملون أحمر، ملون طعام. حنخلي فحم. بعد ما خليت فحم نخلي شوية من الزيت يتنكه النكهة. هاي حبايبي بعد ما شوت الدجاجة. وبهذا الشكل كمل ويانا المندي حبايبي. أتمنى عجبكم. وأقولكم سهمكم العافية، مع السلامة.